التنظيمات بطرق غير قانونية. وقال أن التنظيمات التي ظهرت في الساحة على أساس الفئة غير قانونية. منها 106 وفيات، وأشار إلى تسجيل الحالات وأشار بشكل شديد في هذه المحاليل الوالدية مع تفشي الملاريا والتايفود. وقال موسى رحمه الله هناك ضعف في توزيع المساعدات الغذائية، كما أن امين امين. طيب جاوب معانا في الكنترول روم ايفون، نرجس، شنودة، سهير، مكرم. والله يا